الحيوانات الأليفة. من منا لا يحب الحيوانات الأليفة التي يمكن تربيتها في المنزل؟ أعتقد أن معظمنا إن لم يكن كلنا يحب الحيوانات الأليفة، وإن كان البعض لا يفضل تربيتهم في المنزل لأسباب مختلفة، إلا أن ذلك لا يمنع من الاستمتاع بمشاهدتهم واللعب معهم في بعض الأحيان. ولمحب الحيوانات الأليفة نقدم لكم اليوم عبر قناتكم سفينة العلوم الأليفة مجموعة من المعلومات عن الحيوانات الأليفة. الحيوانات الأليفة توفر لأصحابها المنافع المادية والمعنوية، فمثلا أخذ جولة مع الكلب الخاص بك يجعلك تستمتع بالهواء النقي وممارسة التمارين الرياضية المتمثلة في المشي والتفاعل الاجتماعي خاصة للأشخاص المسنين، بالإضافة إلى الإحساس بالسعادة وأنت تتعامل مع حيوانك الأليف وهو يتعامل بفطرته. الحيوانات الأليفة الأكثر شعبية في العالم هي الكلاب والقطط، ولكن بعض الأشخاص يفضلون اقتناء بعض الحيوانات الأخرى، مثلا الأرانب والقوارض مثل الجربور، والهامستر والطيور مثل الكناري والببغاوات، والزواحف مثل السلاحف والسحالي والثعابين، والأسماك مثل أسماك الزينة. يمكن أن تتعرض الحيوانات الأليفة للخطر عند اقتنائها إذ لم يتم العناية بالتغذية وصحتها، فمثلا من أكثر الأخطار التي تهدد حياة القطط والكلاب وتصيبهم بالتسمم هي تناول الشوكولاتة. الكلاب لديها حوالي 100 تعبير، وجه مختلفة، ومعظم تلك التعابير تتكون باستخدام الأذنين. يوجد أكثر من 350 سلالة كلب مختلفة حول العالم.